الكريم أما بعد ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على أشهر الأقوال المروية توفي بالمدينة الشريفة المنورة أبوه عبد الله وكان قد ازدجى بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية ومكث فيهم شهران حقيمين يعانون هدمه وشقاه ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم على الراجح 9 أشهر قمرية وأنا للزمان أن ينجلي عنه صدى حضرت أمه ليلة مولده آسية ومريم رضي الله تعالى عنهما في نسوة من الحجيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته محمد النبي صلى الله عليه وسلم كالبدر المنير نورا يتلألأ سنا صلى الله محمد صلى الله عليه صلى الله صلى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله حبيبي يا رسول الله أمتر دردي نبي يا حبيب الله কে যাও রে মদিনার পথে আমাদের নিয়ে যাও সাথে রওজায়ে আতহার দেখিতে নবীজির কদম চুমিতে سلام عليك يا رسول سلام يا